السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عاجل وعاجل جدا. أصغر أم في المغرب سنة 12 سنة في خطر كبير. الأخبار اللي وصلتنا أخبار خطيرة جدا جدا جدا. كنتمنى من الصحفي يوسف يدخل للمرة الثانية على التوالي، حيث الموضوع خطير وخطير جدا. نصدمكم؟ أجي نصدمكم. الأخبار اللي وصلتنا حالا هي أن الطفلة سناء للأسف حامل للمرة الثانية. يلا زعما سمحوا لي كيف تصدمت أنا، خصني نصدمكم. ما العبرة خانتني، يعني بكل صراحة العبرة خانتني. والأصعب من ذلك محاولة انتحار الطفلة سناء مرتين أيضا على التوالي. أنا بكل صراحة أنا غادي نبدا ماشي غير بعتاب، خاصني نبدا بالتصرفيق. وكنتمنى من الاب ديال سناء هادشي اللي كان صحيح، بدا الانتحار كاين ما ديما، ولكن تسمحوا لي علاش باغا تنتحر؟ ما غتنتحر الا كانت شي مصيبة للمرة الثانية، حيت البنت شدتها الجمعية اللي كاينه في مدينة الدار البيضاء، ثقفوها قروها، قالوا غادي دوز الامتحان ديال الشهادة. حنا قلنا الحمد لله بخير وعلى خير. المجرمين كل واحد خدا واحد 20 سنة، 20 20 20، يعني في المجمل خداو 60 سنة. يستاهلوا، تعداو على ديك البنت مسكينه من وهي عندها 9 سنوات 10 سنوات، وهما كيهتكوا في العرض ديالها ظلما وعدوانا، مع العلم انها هي الفتاة الوحيدة على 3 ديال الدراري، يعني هي وسط الرجال والاب ديالها هو الرابع. باش تعرفوا شوفوا الحاضي الله، راه الحاضي الله. نجيكم من الاخر، ما نكونوش واحد الشعب اللي عندنا الجواحد، حنا عندنا الوجهيات، كنموتوا على الوجهيات. خلينا في موضوعنا الرئيسي. والله العظيم la tension هبط ليا قسما به. هاد البنت الا كانت فاقده الاهلية وريوها لينا. حنا مني كنا كنقولوا الاب ديالها واسي محمد، واسي محمد راه بنتك راه تنشوفوها راه ما هياش، راه بنتك راه شاده ديك التربية وحاله فمها مسكينه. حنا قلنا واقع الاغتصاب والصدمه والمحاكم، وصدقات البنت فعلا فاقده الاهلية. وتشحاضي مني بنتك كل مرة كيجروها كيمشيو كيحملوها لك، واش تسطيتي؟ مقطوعين رجلك، مقطوعين لك الرجلين. وراه كنعرفهم ما عندهم لا يدين لا رجلين. هذاك الاب اللي في امريكا ما شاء الله تبارك، مسكين ما عنده لا يدين لا رجلين تبارك الله. والد ليه اش غادي نقول لك، نقيلات والله العظيم انا نقيلات تمناهم تبارك الله. عنده داك الابن كيلعب الكاراتيه، عنده الابنه ما نعرف اش تيت ما شاء الله غادا في واحد المسيرة. مع العلم واحد الاب اللي مركب اطراف اصطناعيه، والو مسكين ما عنده لا صحة لا والو، مقابل وليداته. وانت تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، عندك تبارك الله داير كي قطيب الخزران، داير كي الجن، تقدر تطير من بلاصة لبلاصه بسرعة البرق. وديك البنت غلباتك وعندك عي بنت وحده، ما هما 7 ما هما 5 ما هما 4 ما هما 3، بنت وحده غلباتك. انا ما فهمتش. ومعاونيك ديك الجالية المغربية اللي بقى كنتمنى هذه الا كانت اشاعة، هذه الا كانت اشاعة زعما هذه الاشارة طيحت فيا النص، يعني ما نكذبش عليكم. تبارك الله واقفين معاك الجالية المغربية في الخارج، واقفين معاك الصحافة، واقفين معاك الجمعية. اشنو باغي عاوتاني؟ هاد البنت علاش حاولت الانتحار؟ هذه من جهة، من جهة اخرى باقي نتعقلوا على مولات 17 عام، هذيك بنت الحرام من فعيلها، هذيك اخطر، ديك راه اخطر المجرمين. هذيك راه واحد اللاصياده الله يحضر السلامة، يعني كان عندها 16 17 سنة كانت كتشد لهم العك. دابا كنتكلم مع الناس القدام اللي كانوا متبعين معنا الملف من ال départ، كاينين الناس يلا التحقوا بينا، اللي الناس اللي باقيين ما عارفينش نقول لكم كالاتي. سنة 12 سنة اصغر ام في المغرب اللي تعداو عليها ولاد عم باها، شي باها ولاد عمو، ولاد عمو، دابا عمو ولادو. واخا كان باها هو والام ديالها، وامها مسكينه كتخدم التماره الكحله، الاب تا ما نعرف فين كيمشي. الجدة شنو كانت؟ الجدة كانت كتبيع الربيع، هما كانوا كيجيو كنظن نهار الاربع، كانت عندها شي بحيرة ما عرف شنو فيها، كتاخذ ما تقسمها من داكشي اللي كيخرج من ديك الارض، كتمشي كتبيعو في السوق. هنا هي ديك المسكينة البنت، تقولوا معايا هاد البنت سناء كانت كتقابل في ديك الوقيته الجد ديالها كان مريض، طالع عليه السكر ولا ما نعرف ال tension ولا ما نعرف اشنو، كانت مقابله مسكينه لهذاك الجد ديالها. هنا ديك بنت الحرام مولات 17 سنه، هما هاد بات سناء داير الكلاب حاشا وجهكم. اش كانت كدير؟ كانت كتاخذ الطرف ديال ما نعرف اشنو، عظومه ولا مع الدجاج ولا ما نعرف اشنو، وكانت كتحي كدير ديك البوبي هاك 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 هاك، تما عارفين الكلب، ها كلب كيتبعها، كدير لك الطريق هكا هكا، كتقول امالي الفعله en avant. البنت بوحدها في الدار en avant. هما كيدخلوش كيقولوا للناس، كيقولوا لهم حنا داخلين على عمي مريض طالع عليه ال tension السكر، غادي نمشيو نشوفوه. هما راه ما كيشوفوا لا عمهم ولا عمتهم، هما راه كيمشيو نيشان، كيمشيو ثلاثة نيشان كيهزوا ديك البنت. حنا هذا الموضوع تكلمنا فيه وطيحنا فيه سنان ça fait longtemps، كيفاش وعلاش الملابسات وهادي وهادي. لا عين الحمد لله، ما غنقولش لا عين سمعت لا عين شافت، ولا بحكم انه خداو 20 سنه. كيهزوها مسكينه مرابعه، كيمشيو كيتكرفسوا عليها ظلما وعدوانا. وشكون شاد ليهم العك؟ انتبهوا معايا في هذه النقطة. اللي شاد ليهم بنت الحرام ديك، سمحوا لي باغا نخسر الهضرة حيت فعلا كتستاهل تخسر الهضرة. هذيك الباترونه الشلهبيه كانت هي اللي كتشد ليهم العك، كتلاهي داك الكلب، كتلاهي تدارت ليه السم. تخيلوا معايا، حيت داك الكلب ملي كيجيو هما داخلين بربعه كيبقاو عاو عاو عاو، هي ما باغاش تسمع ديك عاو عاو عاو، دارت ليه مع العظومه، دارت ليه الدواء ديال الفار، قتلت داك الكلب، قتلاتو باش تهنى منه. كان واحد الكلب بلديش غادي نقول لكم عاوقفتو، هي كان تاع حراسه، يعني كلب حراسه، وكان صحيح وكان كيعاونهم حتى في السرحه. قتلاتو صفاتها ليه، ولات كتنوض قالت لك كتركب فوق من قولوا معايا فوق من الحيط السور ديال الدار، وكتبقى مقابله شكون اللي غادي يجي هو الاول. une fois كتبان ليها من بعيد الجدة ديالها جاية، كتقول لهم نوضوا تقعدوا صافي سالينا، راه زعما المراة الكبيرة راها جاية، وكينوضوا كيتسلتوا. لا عين شافت لا قلب وجع. ولكن شكون القلب اللي توجع؟ القلب اللي توجع هو ديال الطفلة سناء. حنا شوفوا هذا دليل ان البنت فاقده الاهلية. راه هذا الكلام حنا قلناه مرارا وتكرارا ومرارا وتكرارا، والاب مصر انها ما بقى فاقداش الاهلية، الاب مصر انها ما فاقدش الاهلية. واش عباد الله واش ثلاثة كيتكرفصوا وانت غتبقاي ساكته؟ راهم ما عاقوا بها حتى البنت دارت الكرش. يعني تخيلوا معايا سنتين من العذاب، من البنت عندها 9 سنين ولا اقل، الله اعلم ولا اقل، وهما كيتكرفصوا عليها كيتكرفصوا عليها كيتكرفصوا عليها حتى دارت 12 سنة، وما عاقوا بها حتى الاول دوره شهرية كتجيها. باش كتجيها بجنين. وشوفوا الفقصه، يا ربي لهلا كتب علينا هاد المكاتب يا ربي. والبنت ساكته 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 حتى جاها المخاط. والكارثه الاعظم شنو؟ انها جاها حمل حشوي، ما جاهاش حلم خير حمل عادي طبيعي اللي كيكون في الرحم والكرش كتدفع على برا، لا هي الكرش دفعت ليها على الداخل. حتى البنت مسكينه كانت غتموت، دخل داك الحمل كان مكرازي ليها الكبده والكلاوي والمعده، كانت غادي تموت. وكانت ولاده فعلا القابلة في الاخير كانت كتقول لهم هاد البنت راه تقدر تولد، تقدر تسلك وتقدر ما تسلكش، هاد البنت راها مريضه، هاد البنت راها صافي مسكينه. ديك الطفلة سناء صافي ديك الولادة كملت ليها البهية، كملت ليها البهية مسكينه. لا حول ولا قوة الا بالله. وشكر خاص للمخزن المغربي، شكر خاص انهم عطاوهم 20 سنة لواحد. دابا اعتقال هذيك مولات 17 سنة، دابا راه دارت 19 سنة. هنا السؤال المطروح، علاش ما اتخذاتش شحال هادي، علاش ما اعتقلوش الاحداث؟ انا هذه النقطة بيني وبينكم اللي جاتني مبهمة، وكنتمنى حتى من نقولوا معايا حتى من المحاميين يفهمون هذه النقطة. هذه راه هي ما حشمت نقول هذه رئيسه العصابة، هذه راه وسيطة بين هذا وهذا، هذه راه وسيطة، هذه راه لاسيان، هذه راه بنت الحرام هذه. ونزيدكم هاد البنت بنت عم باها وباقا صغيرة، قلت لكم تيرا عندها 17 عام، دابا حاليا عندها 19 عام. يلا بنت عم باها، باش تعرفوا راه الخير ديما الشر كيجيك من اقرب المتقربين. الاخوة والاخوات، الشر ما تبقاوش تسناوه من البعيد، من البعيد راه داك راه بعيد، راه يقدر يدير لك الشر، واخا حنا في هاد الوقيته البعيدة يدير فيك الخير، سوا غادي يقلب عليك ما غاديش يبقى يتكلم معاك، واش فهمتي؟ راه اللي قريب منك هو اللي كيخطط بحال هذا اغتصاب وهتك عرض مع سبق الإصرار والترصد. الكارثة العظمى فين هي؟ هما ثلاثة ديال الأشخاص. واحد بعدا كاين عسكري يا عباد الله، واحد عسكري كينتمي، يعني المفروض يكون من حماة الوطن، وباقي صغير، حتى هو عنده 21 سنة، باقي صغير، صدق فقد الخدمة ديالو، فقد ديك ربي عطاه عزه باش انه يكون حامي من حماة الوطن، ربي راه عزك، فقد كل شيء، فقد الاسرة ديالو، فقد الشرف ديالو، فقد كل شيء، فقد السمعة ديالو، فقد كل شيء. واحد باقي برهوش قصير، وواحد رب اسره واب ديال ثلاثة ديال الاطفال، متزوج واب ديال ثلاثة ديال الاطفال. تخيلوا معايا الكارثة، كنقولها وكنعاودها، هاد ثلاثة كلهم من العائلة ديال الاب تاع سناء، يعني هاد الناس انتقموا ليه في الابنه ديالو. الاخوان بلا ما تقول يجيني شي واحد يقول لي لا حق اخويا لا حق، هاد الناس انتقموا منه. علاش انتقموا منه؟ انتقموا منه على الارث. صافي نجيكم من الاخر، انتقموا منه على الارث. هو عنده ما عند الاب ديالو خلالي، هما الاب ديالهم ما خلاليهم والو. اجي انت علاش الاب ديالك يخلي ليك وشرا طوموبيل وما نعرف اشنو. نزيدكم الاب تاع سناء راه ما مخصوصش باش يبدا يهضر في القنوات ولا كيقول انا تعاونوا معايا. normalement ما خص حد يتعاون معاك. نجيك من الاخر، انت عوينه وحده ما قدرتيش انك تحافظ عليها، طالما ديك البنت ما قدرتيش تحافظ عليها. انا زعما سمح لي ماشي انا كنكره هاد الاب، وبالعكس والله حتى كنحترمو، بالله حتى كنحترمو، غير هو راه فاقصني، غير هو راه فاقصني. قال لك بيت كنتعصب، خاصك ماشي تتعصب، كان عليك تتعصب شحال هادي. راه الناس اللي تيكون عندهم البنات غتبقاو حاضرين ريوسهم وحاضرين بناتهم وحاضرين بناتهم وحاضرين بناتهم حتى كيوصلوهم للديور تاع الازواج ديالهم. وبلا ما تقول لي حقا دا خويا كيصلي، حقا خويا دا من عبادة امون، حقا دا خويا راه كيصلي بالناس، حق راه ما شوف. راه اول جريمة وقعت، راه كنقولها وكنعاودها، راه اول جريمة وقعت في هذه البشرية راه هي ديال قابيل وهابيل. السلام عليكم. واش حنا حسنا من الله سبحانه وتعالى؟ واش حنا حسن من الرسول؟ الرسول كون كانت الخير في العائلة كان الرسول لقى الخير في عائلته. كاين ولا ما كايناش؟ اكيد. انا شوفوا، انا ماشي كنحراف ولا كنقول لكم راه هو الا ما نعرف ما رحم ربي، الا اللي الناس اللي رحموا ربي، ربي يرحمهم وحاط في قلبهم السكينة. راه قسما بالله تزاد عليك 4 ريال. وهادشي راه كنقول لكم راه تجربه شخصية. النهار تزادت عليا 4 ريال، بنادم سرقني وشفرني. ولا كانت كتسمع لهذا الفيديو انا راه مسامح لك لا في الدنيا ولا في الاخرة، في هاد الايام الحر من عند الله سبحانه وتعالى. راه ما كيشوفوا، راه العائلة الا كتاخذوا زعما النصيحة ديالي انا شخصيا، التقار وما يعرفوا عليكم والو، وبعدوا ولادكم بناتكم من ولادهم هما وبناتهم هما، بعدوا وليداتكم، surtout الا كانوا وليداتكم هكا ابرياء وكما كيفهموش فهادشي تاع الجنس وما كيف، ووعيو وليداتكم. قولوا ما وليداتي الا شي حد مثلا بغى يحيد لك سروالك ولا بغى شي حد يدير لك شي حاجة قولها ليا، ودافعوا على وليداتكم. بحال هاد الاب ديال سناء، علاش ما انت ما دافعتي على بنتك حتى رفدت الكرش؟ صافي c'est trop tard، c'est trop tard، c'est trop tard، trop tard، ماشي trop tard. راك كنتي كتخليها مسكينه تسرح البهايم، كنتي بزاف ديال الامية واخا بنت العروبية، ولكن كتبقى بنت في الاخير، كتبقى بنت وعندها غير 12 عام، 9 سنين، 10 سنين. الحاصل غادي نقول لكم كانت هذه اخر المستجدات، احبكم في الله، السلام عليكم.